مترو مول. مترو مول. هلا بالحبايب، كل اللي يشوفني، كل اللي يتابعني، مليون هلا بالجميع. النقاط المهمة الحلوة الموجودة بأنقرة من هاريكالار دياري، هي أرض العجائب اللي بسنجان. ترجعون محطتين بالمترو، هذا المترو دولت محلة، دولت محلة تنزلون بيها تشوفون هذا المول. ترجعون محطتين فقط، ترجعون محطتين دولت محلة، تنزلون من دولة محلة تنزلون مترو مول، تشوفون هذا المترو مول من أحلى المولات. ترجعون تقريبا 4 5 محطات، ما اعرف يعني ما حاسب ايش قد بالضبط. باتي مركز بنفس المترو ذا تبقون، ترجعون على اتلانتس مول من احلى المولات بنفس المترو، ما تنزلون هنا، ترجعون على اتلانتس مول من احلى المولات. تحياتي لكم جميعا ومع الف الف سلامه.